بسم الله بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. ثاني ولاية. ايه، تحياتنا لناس معسكر غريس. Ça va؟ انا مقلق على الخير. 45 و50. البيع مازال معها. 50. خليفه. خليفه. السن تاعها؟ ولدتها الاول 40. معمره مش معمره؟ عندها 3 شهور تاع عمر. عندها 3 شهور تاع عمار. السلعة الله يبارك، بصح هذا مش عارف مولاها السنه، داك الشاوي باتني وقيله مولاها. تحياتنا الشاويه، ناس باتنا. صح سومك منا باعت ومنا ما تزعلش منا، يسلم علينا كاع. لا باع. غير ما تزعلش، قول لي ما كنقول لك، يقول لي صاي هذه راهي في 45، ما تزعف ما والو. معاه كريفه 45، معاه كريفه. 45 قلتها. صح، الله يحفظك، لا تزعف. السلام عليكم. ساعتين منها يا راهي في 46، ما هو كريف. ها تفرج بعد فيسبوك، هو يعرف. فسومك منا ها السن تاعها ومع مودات. تساوي جوج موادات. 300 روح لي. راكم تسمعوا ستايك داير، راكم تشوفوا. هيا والله غلب. الله غادني يا الرب صاحبي انا هذا، بس انا كنت ساكن في الروشي معاكم، بعد طحت في الحموله. ايوا شباب، نقولوا لا يعطيك صراحة صاي. سلم على الشيباني، يقول لهم امين. ها تاع سومك منه. ما طاونيش فيها هذه. تو راك تقول او كريف. لا السمش منا، السن تاعها مش عارف شحال. والله سمش. صبركم غاية. باش حمد. يدعينا ربي. هادو كريفات شابين. صباح الخير. خير. لاباس؟ بس الحمد لله. ساعة سومك منا معمرين. ماشي داخلين 5 شهور، داخلين الثامن. 8 شهور، والسومه ما سوموش؟ 84. 84 في زوج، البيع مازال. مازال. السمش. 84 والبيع مازال. هذه سلعة شابة الله يبارك وكريف. هادو انا شحال ما شفتك، لحد اليوم شفتك. صباح الخير. لا لا، ما نحكمكش، لا بالي انا وشو ما نحكمهمش. كنت غنيني كيقول لي واحد ما على بالك شحال جملة هذا عطاوه 31 ونص جمله. ها في البيع راه بعيد، البيع راه بعيد، ماشي بعيد بزاف، البيع مازال. بالفرز عطاوه 32 700. هادو بقرة شابين، وهذه تاعك هذه ما بالك شحال راهي؟ خاصني موبيل يا رب العالمين. شحال راهي دير في السوق؟ هاي الله يبارك، هذه السلعة تاع عمي اسماعيل وقيل. اسمع، عمكم اسماعيل يخدم غير السلعة الخشينه. يا با عمي اسماعيل، هذه توعاك. شوفوا ركزوا معايا مليح، عمي اسماعيل انسان confiance، انسان confiance بزاف، وعنده سلعه موبيليا حره، ويخدم غير السلعة خشينه. ثم ça fait longtemps نعرفه، هو مثل مثال الله يبارك، عنده سلعه شابه شابه. كي يقول لك بقرة شحال تحلب، شحال تحلب. هذا ال numéro تاعي راه عندي، ولده صاحبي وخيال هو تانيك. ايوا اللي خاصة يا خويا، والله ما على باليش راهم بعضيات. عندي اسماعيل سومي سومي، ورايش لعب، ورايش لعب سومي سومي، ورايش لعب سومي سومي. 53 كحلة راه يساوي 53. بصح الحمرين راه لاهي مع الشعب وكاع، ولده هما راه هنا صاحبي. اه بالك ما يبغيش. ها خويا. اوه كما مين؟ ها؟ كما مرداس. الله يبارك خير الناس اللي عمرها دار. اخينا في الله يحيى السلفية با اصحاب الحي. تحياتنا اصحاب الحي والشيخ فركوس وخلي اطال الله في امره. ايوه هذه السلعة اللي كاينه عند عمكم اسماعيل. السومه تدوها من المنزل. هذه هي خوتي numéro 077 66 37 88 راه في تلمسان. هذا ال numéro تاعي في الواتساب وفي الفايبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عنده هادو ثاني في رومامو، هادو تاع من هادو تاع اه ليك بولحيا، هذا تاع بومرداس. 116. اه 116. عطاوك 116. السن معمرين في رباعيات هذه 5 شهور هذه براسها. هذه براسها وهذه 5 شهور. سو 116 برا. هيا ربي بومرداس، بومرداس ناس ملاح قسما بالله عاقلين بزاف. هيا اللي.